عليكم متابعينا الكرام. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصاديه، غرفة 6 باب طابق واحد. قياس الكنتور لهذا الموديل يكون ارتفاع 2.40 متر، طول الكنتور يكون 3 امتار و20، طول الكنتور مع زاوية الملابس 4 امتار. متابعينا الكرام، موديل جديد ولون جديد بهذا الشكل والفصائل، اللون يكون رصاصي بالتكحيل الابيض. الموديل هذا متكون من تسع قطع، كنتور وزاويه، ميز بلازما، جربايه وملحقاتها تكون خمس قطع، كوموديات جانبيات، اضافه الى تاج عالي وناصي. سرير الموديل يكون بلاويد اسود ست رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على بابين، اضافه الى مجر بالوسط. متابعينا الكرام، انه يكون الشازلون والطابوريه حسب الطلب اضافه. نتحول لكم للتقاطع الداخلية لهذا الموديل. الابواب المتصلات اللي بالجانب يحتون على بورة علاقه، نظام التفسيخ والشق فيه وصل رماده شريطيه على طول. الباب الداخلي يكون معاكس خشب ابيض 3 ملم، والخارجي يكون 5 ملم MDF بهالتحشاه هذه. نفس ما تشاهدون جودة الصبغ لهذا الموديل. الابواب المتصلات اللي بالوسط عليهم مراية قيافه، يحتوون على رفوف عدد اثنين، ثلاث خانات. الابواب المتصلات اللي بالجانب يحتوون على بورة علاقي. متابعينا الكرام، الموديل هذا جاهز ومتوفر للتوصيل المباشر، بعد ما يتم الحجز عليه يكون التوصيل مباشر وسريع. تحياتنا لحضراتكم.